اليوم هذا الإسلام في أمس حاجة، في أشد حاجة إلى رجال يحفظون الإسلام، إلى رجال يردون أولئك الرجال، أولئك الطغاة، أولئك الديوثين، أولئك الكفار، أولئك اليهود والنصارى الذين لا يزالون يشنون على الإسلام، الذين لا يزالون يغيرون على الإسلام، الذين لا يزالون تهديم القلعة الإسلامية. فالإسلام في أمس وأشد حاجة إليكم أيها الطلاب، إليكم أيها الحاملون للقرآن والأحاديث النبوية، إليكم أيها الناس الذين يدعون أنهم محبون لله سبحانه وتعالى ولرسوله. فالإسلام في حاجة إلى الفقهاء، فالإسلام في حاجة إلى المفسرين، فالإسلام في حاجة إلى الدعاة، فالإسلام في حاجة إلى الأدباء الذين يتقبلون التحديات التي تقدم من قبل الأعداء. فيا أيها الناس، عليكم أن تعدوا أنفسكم للرد على أولئك الطغاة الذين يشبهون صورة الإسلام المنورة، الذين يشبهون صورة الإسلام المنيرة المشرقة. أيها الناس الذين يسبون النبي صلى الله عليه وسلم، الذين يسبون تعاليم النبي صلى الله عليه وسلم المطهرة السماوية. أما تؤمنون بهذا أيها الطلاب؟ فالمدارس الإسلامية قد تركت إنجاب أولئك الرجال الذين افتخر بهم الإسلام في الزمن الماضي، في العهد الماضي. أيها الناس، أيها الطلاب، إنكم مستقبل هذه الأمة، إن ناصية هذه الأمة معقود بناصيتكم أيها الناس، معقود بمستقبلكم المشرق أيها الطلاب. فعليكم أن تستعملوا هذه الأوقات المتاحة، هذه الفرص المتاحة من قبل الله سبحانه وتعالى، عليكم أن تستغلوها، وعليكم أن تعدوا أنفسكم مثل ما أعد سيدنا أبو بكر الصديق ومن بعدهم من الصحابة والتابعين ومن تبعهم أنفسهم للدفاع والازدياد عن الإسلام. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.